السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من دورة نوت جي اس المبتدئين. في الدرس السابق شنو كنا شفنا كيفاش صوبنا هاد الفورمولير هادي. فدابا غادي نشوفو كيفاش نافيشيو لي دوني ولا نديرو يعني نصيفطو الفورم. فيعني غادي يعني قبل ما نصيفط الفورم فالفورم يعني باش كنصيفطها، فعندي هنايا الميثود اللي هي بوست. فانا غادي نتيستي عليها. نجي لهنا ندير بوست نخليها بوست. منين نخليها بوست فغادي نتيستيو يعني في الفيشي ديالنا. الى حنايا كانت عندنا الميثود اللي هي get، يعني مازال ما عندناش الفورم، ما مافيشياش، يعني الفورم ما جاتنا منها حتى شي معلومه، مازال ما كليكينا على فاليدي هنايا باش نديرو السبميت للفورم. فأنا غادي ندير التيست. إلا هي كانت عندي يعني get، يعني مازال ما يعني عندي الميثود اللي هي get، يعني مازال ما جاتني حتى حاجة من الفورم، فغادي نافيشي الفورمولير ديالي بحال هكدا. وإلا كان عندي البوست يعني لوتيليزاتور كليكان على فاليدي، ففي هاد الحالة هادي عاد غادي نريكوبيري لي فالور اللي دخل لي في لو شون. فدابا غادي نجي باش غندير التيست غنديرو بهاد الريك هادي. فغادي نقول if، غادي نقول if rec بوان ميثود نتيستي على الميثود. إلا كانت إيكالا كانت كتساوي لك get، يعني مازال ما جاتني حتى شي حاجة من الفورم، فغادي نافيشي لو فيشي ديالي اللي فيه الفورمولير. غادي نعاود نتيستي عاوتاني else if. دابا في حالة ما إلا كانت rec بوان ميثود، يعني الميثود اللي جاتني من الفورم إيكالا يعني بوست، يعني راه كليكينا على فاليدي وجاونا لي دوني من الفورم. في هاد الحالة هادي غادي نافيشي لي دوني ديالي اللي جاوني من الفورم. فباش نافيشي هاد لي دوني هادو اللي جاوني من الفورم، فغادي نجي لهنا الفوق، يعني قبل غادي نديكلاري واحد الفاريابل نسميوها فورم، مثلا فورم كونتنت ولا فورم داتا ولا شي حاجه بحال هكدا، زعما داكشي اللي جاينا من الفورم غادي نعطيها الفيد. فغادي نجي لهنايا وغادي نقول الريك، يعني الريك هي هاد الريك هادي، يعني لا روكيت اللي جاتني. غادي نقول اون، يعني اون داتا، اون داتا يعني الداتا هي المعلومات اللي كيجيوني من هنا. يعني راني نكليكي على فاليدي، يعني في الحالة اللي غادي تكون عندي فيها الداتا كتجيني غادي نزيد الداتا هكذا، وغادي نفتح هكا. فيعني هاد الداتا هادي هي هاد المعلومات هادي اللي دخلنا حنايا هنايا. ملي غندخل انا هنايا معلومات مود باس وهادي ونكليكي على فاليدي، فعندي في هاد الحالة هادي راني عندي الداتا هادي هي اون داتا، يعني ملي كتكون كتجيني المعلومات غادي تريكوبيري لي داك الداتا. فدابا هاد المعلومات اللي كانت هنا هي اللي كاينة في هاد الداتا هادي. من بعد هاد الداتا هادي ملي غادي تكون، فأنا غادي نعطي الفورم كونتنت اللي هو يعني هاد الفاريابل اللي زدنا هنايا اللي ما فيها والو. غادي نزيد لها الداتا، كندير بلوس إيكالا، يعني كتبقى كل مرة، حيت أنا ما عنديش يعني غير معلومة وحدة، فعندي مجموعة ديال لي شون، فكل مرة غادي تكون شي معلومة غادي تزاد هنايا هاد الفورم كونتنت. من بعد مني غادي تزاد هاد المعلومات في الفورم كونتنت غادي نقول الريس اون اند، يعني مني تسالى هاد الداتا هادي وصلت للنهاية، مثلا وصلت لهنا صافي مبقى ما يتزاد، كليكينا على فاليدي. يعني في النهاية مني غادي نوصل يعني الفينال، يعني صافي ساليت المعلومات، آخر معلومة زدتها. فغادي نزيد واحد الميثود اللي غادي تنفذ، يعني مني غادي نسالي مني ما غادي تبقى عندي حتى شي معلومة ما غادي نزيد، عاد غادي نخدم أنا بالرايت هيد. فالرايت هيد كيف شفنا من قبل كنعطيو دو الصون وكنحددو لو تيب ديال لي دوني، فكنقول كونتنت تيري تايب اللي هو لو تيب ديال لي دوني، وكنعطي بأنني غادي نحط لي دوني ولا غادي نافيشي لي دوني اللي هما سو فورم ديال HTML.
فمن بعد كنجي كنقول res بوان رايت، يعني دابا عاد غادي نكتب شنو غادي نكتب. غادي نكتب المعلومات اللي عندي فورم كونتنت، حيت دابا داكشي اللي ريكوبيرينا من الفورمولير ديالنا هنايا، هاد الداتا اللي هي المعلومات اللي ريكوبيرينا من الفورم كلها مشات لنا لهاد فورم كونتنت. من بعد انا خصني نافيشي داكشي اللي عندي في الفورم كونتنت، فحيت عندي بزاف ديال المعلومات يعني اللي كاينه في الفورم كونتنت، فغادي ندير واحد الفونكسيون اللي هي كول باك، كتسمى كول باك. هاد الفونكسيون هادي اللي غادي تنفذ يعني مني نسالي انا يعني مني ما تبقى عندي حتى شي معلومه. مثلا عندي هنا ايميل، مثلا عندي ايميل نو ايميل ومود باس، فغادي يافيشي لي في الاول نو، من بعد غيافيشي الايميل، من بعد غيافيشي لي المود باس. فاش غادي يوصل المود باس يعني وغادي نسالي فشنو غادي تنفذ، غتنفذ هاد الميثود هادي اللي هي ريسبون اند، يعني صافي لافا يعني سد الاخر، ما بقى ما تقرا، صافي حبس. فغادي نجي غادي نوقف ليكزيكسيون، غادي نعاود نيكزيكوتي مرة أخرى. شوف شنو عطينا. فدابا السيرفر هو خدام، فإلا جيت درت أنا فنعينو على ما يعطينا. فشيئا ما تقيل نعينو شوية على ما يعطينا صافي، حيت كيتقال بقوة فيزواليزي. فعطاني دابا فمثلا غندخل سمير، ندخل هنا شي مود باس، وغنجي لهنا الايميل كما كان، وغنجي لهنا ندير مود باس، فغادي ندير فاليدي. فدابا انا صيفط لي دوني ديالي، فدابا مني صيفط لي دوني فغادي الكود اللي غادي يخدم هو هاد الجهة هادي اللي فيها البوست. فغادي نريكوبيري الايميل والمود باس وهادي، وغادي نزيدهم في هاد الفورم كونتنت، ومن بعد غادي نافيشيهم هنايا. تقيل بزاف. معرفتش واش كاين شي ايرور، ولا نشوف انا ما كاين لا ايرور لا والو. فما فيش حتى شي ايرور هنايا، ما عرفتش علاش ما عطاش. شتو تبلوكان هنايا، ما فهمتش علاش. فحتى انا ما مافيش حتى شي ايرور، يعني ما كاينش شي ايرور اللي درنا فاليدي عاوتاني بلا ما دخلنا حتى شي حاجه. فكيبقى مبلوكي، ما كيافيشي حتى شي حاجه. شنو عندي هنايا الريك بوان ميثود ايكال هاكات. شوف واش راني غلط في شي حاجه، ربما غلط في شي حاجه هنايا. هنايا ثرو ايرور راك هادي الراس بوان كدا شي داتا باش افيشينا راك بوان ميثود ايكالا بوست راك بوان اون كيما قلنا داتا كنريكوبيري الداتا اللي هي لي فالور اللي دخلنا كنعطيوهم الفورم كونتنت. هنايا شنو مازال عندي هنايا، ندير الراس بوان. هنايا فين ندير ايرور، ماشي الراس بوان اند وانما الريك
بوان اون اند، فتما عندي غلط، كنظن داكشي علاش ما خدمش. فحتى هنا شفتو كاع ما افيشاش ليرور. فغادي نعاودو نكزيكوتيو مرة أخرى نوض index.js. فدابا هو صمار ديماران اكتواليزي. إلا كليكيز دابا على الفورم فهو افيشالي نيم ايميل باسورد فيد، يعني مريكيبيرينا والو. غادي نعاود، فأنا غير بغيت نتيستي بأن الفورم راه خدامة. فالمشكل كان في داك الريك اللي درنا. فهاي انا دابا هنايا ريكوبيريت سمير، ريكوبيريت الصمادي، ايميل والمود باس. فبهاد الطريقة هادي كما شفنا كنريكوبيريو يعني لي دوني اللي دخلنا في الفورمولير. فهادي يعني غير مقدمة في لي فورمولير، فمازال مني غادي نوصلو يعني لابليكاسيون غادي نديرو واحد لابليكاسيون. فغادي نخدمو بالبادي بارسر، والبادي بارسر هو اللي كيمكننا من اننا نتعاملو مع لي فورمولير مع يعني نوصلو حتى لاكسبريس جي اس. فتما غادي نشوفو يعني بطريقة مغايرة وطريقة اللي هي سهلة وبسيطة، يعني ما غاديش نحتاجو اننا نديرو هادشي اللي شفنا دابا. فهادي غير مقدمة يعني باش تعرف كيفاش يعني كنتعاملو مع لي فورم. فنتمنى تكون انك يعني استفدتي معنا في الجزء هذا، ونشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.